العائله، تحياتي لكم وتنتمنى من الله تكونوا كلكم على خير وبخير. واول حاجة بصحة فطوركم، والله يتقبل منا ومنكم رمضان بالصحة والسلامة والاجر والثواب باش ما تمنيتو. اعلان رسمي عن انطلاق بيع التذاكر لقاء الوداد الرياضي المغربي العالمي contre نهضة بركان اللي غيكون نهار الاحد ان شاء الله مع 10 الليل في توقيت الرمضاني في terrain stade d'honneur ملعب الرعب. ان شاء الله نهار الاحد كل الطرق تؤدي الى d'honneur، وان شاء الله الوداد يحققوا الاهم ويجيبوا لنا 3 points ويفرحونا، وحنا راه تايقين في اللعابه. حاجة اللي غندوي عليها هي خاصنا نبروتيجيو اللعابه. الصحافة كلشي دابا تيدوي على الوداد، الوداد داروا، الوداد جابوا لعابه، كلشي. حذاري من التحكيم، وحذاري من التحكيم، وحذاري من التحكيم، وحذاري من يعني هاد الماتشات دابا اللي غيبداو يستفوا لينا باش يوقفونا. تنتمنى المسؤولين ديال الوداد يوقفوا مع الفرقة والجمهور، حنا ديما مع الفرقة. راه تنقولها حذاري حذاري حذاري، راه دابا يحاولوا يحطوك شي arbitre يقتلك في شي ماتش، ولا يحطوا لك شي توقيت ماشي هو هذاك يلعبوك. شو دابا يعني normalement راه هاد الماتش ديال البركان راه خصو يتلعب السبت كما قلتو، المساواة 48 ساعة عطي الفرقة ترتاح، يلعبوا هما يلعبين الاربع، يلعبوا السبت باش الوداد تلعب مع الجيش الاربع الجاي، ماشي الجيش تلعب الجمعة وانت يلعبوك الحد والاربع يفرضوا عليك تلعب. المهم كاينين بعض الامور راه خاص المكتب ولا المسير ديال الوداد يتاخذوا بعض الاجراءات باش يبروتيجيو الفرقة، حيت دابا كلشي الوداد راه عندها لعابه. الوداد خويا راه الوداد جابوها هزوا لبرا راه باش يزيدوا بالوداد، والوداد ديما هي قاطره ديال الفرق المغربية. راه ندوي بصراحة، راه ماشي تنكذبوا ولا شي حاجة. الوداد هذه يعني الوداد جابوا لعابه، يعني تنتمنى انا اي فرقه تيدير كما الوداد ويجيبوا لعابه وتزيد والبطوله ديالنا تزيان وتزيد القدام، وحنا اش بغينا، واللي ديك الساعة اللي عنده شي حاجة يحطها. الوداد الحمد لله راه غادا في واحد المسار، واخا كثرت الهضرة ولا critiquer وبنادم ما عجبوش المدرب، المهم المدرب خدام تيتقاتل غادي بفرقة مزيان، والحمد لله ان شاء الله يكون الامور على خير وبخير. المهم رجعوا لل ticket كما قلت لكم، نهار الحد كاين الماتش، راه خرجوا ال ticket في l'application اللي ديما تيحطوا فيها، كاينين الوراق ديال 60 درهم، وكاين الوراق ديال 150 درهم، وكاين الوراق ديال 500، وكاين الوراق ديال 2000 درهم. VIP راه 500 وقلا premium كاينين ب 300، و VIP 500، وكاينه VVP دايرين 2000 درهم. يعني المهم انت وجهدك، سير اخويا قطع ورقة ديالك، راه عارف دابا الوداد الحمد لله راه زاهيه، الله يخلينا ديما زاهيين وديما غادي الفوق الفوق وتنديو الالقاب، و l'objectif ديالنا هو ان هذا العام نلعبوها الثلاثية. المهم كما قلت لكم قطع ورقة ديالك وسير، وما تنساش دير الزريبيه ديالك تفطر في ال terrain، دير الزريبيه ودير لك شي قسم الله، فطر مع خوتك والعائلة، هذيك l'ambiance راه الحمد لله راه تيكون زوين. وصلي لي ان شاء الله التراوح، راه كاين كما قلت لكم راه كاين zone 6 zone 4 راه الفوق تيصلاو نتوما عارفين، وال tribune راه لتحت. تصلي ان شاء الله وتادي الفريضة ديالك وتدخل تفرج في الوداد وتزهاليه، وان شاء الله يجيبوا 3 points، وحنا راه مع الفرقة، حنا كما تنقولوا راه étape par étape. بارك انا ما ديك ال critique وبنادم تيغوات، وراه كاين اللي شوف دابا تيحارب فيك وراه تيبين لك انا راه ودادي وتا وداد ديالو، وراه تيحارب فيك وباغي الوداد يحبسها وما كانوش الوداد تخسر والوداد تفرتك، وحق هذا ما مخلصش هذا، الله يبعد بلانا بلاهم. وحنا راه شوف حنا راه مع الفرقة وديما وداد، والحمد لله فرحانين، وان شاء الله الوداد تربح ماجي البركان وديال الجيش، هاد جوج ماتشات obligé خاصهم تقاتلوا فيهم لا بغينا نديو البطولة. خاصك بركان تربح والماتش ديال الجيش هو تربحوا كره. وتنتمنى ان المسؤولين على الجهاز الكروي يعطيو يكون التساوي في الماتشات وفي التوقيت باش الكره تكون ديما ديك الروح الرياضية. واللي انا نقول واحد الحاجة، اللي قادر على شي حاجة الله يسهل عليه بالكرة، هادشي اللي كاين. وحنا مع الفرقة في السراء والضراء، ونقطع عليا ورقتك وباش ان شاء الله تساند الفرقة، وحنا مع الفرقة وديما وداد. وتحياتي لكم وبصحه فطوركم.